السلام عليكم ومرحبا بكم متابعي الكرام، نتمنى انكم تكونوا بخير وبصحة جيدة. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد الذي سوف اقوم بصنع لكم جهاز لقياس جميع المصابيح، هل هي شغالة او هل هي معطلة يا اصدقائي، فقط بقلم. المهم خلينا نلتقي مع هذا الفيديو حتى لكي نقوم بصنع لكم هذا الجهاز، فهو بسيط جدا وبأدوات منزلية. وبما اصدقائي كنت جديدا معي في القناة، لا تنسى الاشتراك معي في القناة ولا تنسى تفعيل الجرس حتى لكي توصل كل ما هو جديد وحصري في قناتنا. وخلينا مع هذا الفيديو حتى نطلع لكم الشرح.